السلام عليكم، شوبير DZ. جينا باش نتكلموا رسالة من سكان بلعباس، انصار تاع اتحاد بلعباس. وجهوا لك رسالة القناة تاع الهداف، خاصة البوحنيكه اللي قال لك يا ودي احنا الجواره خلصوا. وعندي اتصالات مع اللعابه باني اتصلت بهم، قال لك خلصنا، ما احنا ما درنا لا مشاكل لا والو، وقفنا في l'entraînement قلنا لهم خلصونا، تفاهمنا معاهم خلصونا، عطاونا دراهمنا. قال لك وانصار قالوا يا بوحنيكه، قال لك بركة ما دير في الضغط على بلعباس، بالعاني دير عليهم في الضغط، بالعاني ديروا لهم فلكلور من البعيد، ديروا فلكلور. حنا نعرفوكم انتم تدربتوا باش تضربوا ناس من البعد، تضربوا الناس من البعد. قالوا لك انت راك تكذب، قال لك هذيك تاع وعود كاذبة ومنا ومنا وتخلق في المشاكل في بلعباس. قال لك رانا مليح، وقال لك بركة ما دير في المشاكل، تخدم les équipes وحده اخرين، باغي طيحوا بلعباس وتخدموا les équipes وحده اخرين ديروهم في الكلون. قال لك حنا كل رانا مليح وما خاصناش، قال لك تدخل روحك فينا. وبلعباس قال لك قهوة في بلعباس خير من كمارتك انت. واحد قالها لي كيما قال لي، يقول له قهوة في بلعباس خير من كمارتك انت. بس انت خايق مليح بلعباس تجيب الرجال. مالا قالوا لك بلع فمك، قال لك بلعباس تجيب الرجال، فاهم؟ وما ندخلوش في هاد الامور، خاطر كون نولوا نمعنوا لك واحد الصوالح غادي تبكي ثاني تولي تشارع فينا. وباش نقول لكم من دروك le 17 ان شاء الله بربي عندي شرع مع هاد الناس هادو، خاطر هادو باغيين يسكتونا بطريقة هما تبان لهم باللي راهم طايقين، نساو ربي، راهم تبان لهم باللي راهم من الفوق هما يعبسوا علينا ومنا، بصح نساو ربي باللي مهودهم تحتنا بلا ما يحسوا. هاد الناس ربي مهودهم تحتنا بلا ما يحسوا، هما يبانوا باللي الفوق، بصح حنا كي نشوفوا تحت، نشوفوا تحت نعبس عليه بلا ما يحس، بلا ما يحس كل يوم نعبس عليه هنايا. اما الناس تاع وبالعباس قالوا لك حنايا زاتي ما قراناش، زاتي يعطينا باش cadeau باش نشاركوا الاتحاد العربي. قال لك لا، قال لك جبنا المشاركة تاع كاس الكاف في l'Afrique، قال لك جبناه بعرقنا، قال لك ما خاصناش نتايا تهضروا علينا. قاسم خويا، ناس تاع سوناكوم وبن عيسى وكاع ولاد بلعباس، كاع كيما داروا ولاد بلعباس، كاع ولاية تاع بلعباس والناس اللي تبغي بلعباس. هذه هي، وتحية الجزائر. وفانيك نهنئوا ونزيدوا نهنئوا سكان بلعباس واتحاد بلعباس، وان شاء الله بلعباس ما طيحش يا بوحنيكه، ان شاء الله بلعباس ما طيحش بوحنيكه. خاطر علاه؟ شا قالوا لك؟ قالوا لك انتوما حقرتوا بلعباس وروحتوا l'hôtel عند ملالي، قال لك روحتوا عند ملالي، قال لك باش تاكلوا من عنده، قال لك حقرتوا بلعباس. وقال لك الشريف الوزاني هو اللي ربد، قال لك ماشي حنايا سيبورتيناكم، قال لك الشريف الوزاني هو اللي ربد la coupe وداها لكم تصور معكم، قال لك ماشي حنايا، قال لك بلعباس، قال لك les supporters ما نبغوكمش. هذه هي، تحية الجزائر.